السلام الدراري، غادي نكملو مع الكالكول ديال لي ليميت. هنا عندي دو ليميت. لا ليميت lorsque x tend vers plus l'infini ديال racine de x carré plus x plus 2 moins 5x plus 1. Ou la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال racine ديال 4x carré plus 5x plus 2 moins 2x plus 2. كنعرفو هضرنا على ديك الميثود ديال الفاكتوريزاسيون، غادي نابليكيوها هنايا. Limite lorsque x tend vers plus l'infini. Allez factoriser x carré. Égal. La racine de x carré est la valeur absolue de x, ou bien x tend vers plus l'infini sera positif. Il y a x. هذه كنت شرحتها اون ديتاي في الفيديو القديمه. سواء نشوف واش طاق الفيديو. اوكي. هي ليميت لوسكو اكس طون فير بلوس لانفيني و ان فاكتوريزي. غادي نعمل هنايا باكس الراسين ديال 1 بلس 1 سور اكس بلس 2 سور اكس كاري moins 5 plus 1 sur x. هنايا عندي هذا lorsque x tend vers plus l'infini, x tend vers plus l'infini. هذا tend vers 1. La constante tend vers moins 5. وهذه tend vers 0. هي تعطيك moins 4 fois plus l'infini اللي هي moins l'infini لأن la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال 1 sur x هي la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال 2 sur x carré égale à 0. نشوفوا la deuxième limite. هاد لا ليميت هادي غادي نديرو ليها واحد الميثود جديده سميتها لا ميثود لا مولتيبليكاسيون بار كونجوغي. غادي نضربو في الكونجوغي. احنا نحاولو نديرو ليها هاد لا ميثود هادي ديال الفاكتوريزاسيون مي سا فا با فونكسيوني. ليميت لوسكو اكس طون فير بلوس لانفيني نعمل هنايا باكس كاري ولا 4 اكس كاري كاع. المهم نخرجها اكس كاري هي جيني اكس هنايا تبقى ليا 4 بلس 5 سور اكس بلس 2 سور اكس كاري moins 2x plus 2. Il y a une limite lorsque x tend vers plus l'infini. Moins 2 plus 2 sur x. هذا كيمشي plus l'infini. هذا كيمشي plus 2 moins 2 plus 0. هي لقاو forme indéterminée de type 0 في plus l'infini. Donc la méthode جديدة هي نضربو في الكونجوغي. دونك هاد الميثود هادي ما خداماش. لاحظ معايا هنايا، هنا من كتكون عندنا 4 اكس كاري وهنايا تيكون هاد العدد هذا الا درتي ليه لو كاري كتلقاه هنايا، راه فكر اوتوماتيكمون دير لا ميثود ديال الملتيبليكاسيون بار كونجوغي. قلت لك الا كان هذا كدير ليه او كاري كترفعو مربع كتلقاه هنايا داخل الراسين ما ديرش الفاكتوريزاسيون. حسب نيشان احنا نشرحو دابا الميثود ديال الملتيبليكاسيون بار لو كونجوغي. عندنا الراسين ديال 4 اكس كاري بلس 5 اكس بلس 2 هادي نردها 2 اكس موان 2. انا نضرب دابا في الكونجوغي. نضرب في الكونجوغي في الفوق والتحت. نضرب النيميراتور و الدينوميناتور. هي 4 اكس كاري بلس 5 اكس بلس 2 بلس 2 اكس موان 2 وغادي نقسم عليه.
بحال ما درت والو، ضربت وقسمت على نفس العدد. هادي بحال قلنا إلا كان أ بوزيتيف هي الراسين ديال أ موان بي مضروبة في الراسين ديال أ بلس بي، راه هي أ موان بي أو كاري. غادي نابليكيوها هنايا، هي 4 إكس كاري بلس 5 إكس بلس 2 moins 2x moins 2 au carré. غادي نديفلوبي هادي. X carré 2 fois 2 moins 8x plus 4. Racine ديال 4x carré plus 5x plus 2 plus 2x moins 2. ما درت والو لحد الان، غير نشرش هاد ليكسبرسيون هادي بريسيدي باغ لو سين موان، دونك غادي نحيد هادي وغادي نبدل الاشاره، غتولي هنايا بلس وهنايا تولي موان. وهنايا غادي نسامبليفي ب 4 اكس كاري. غتبقى ليا 13 اكس موان 2. هنايا غادي نعمل باكس كاري هنايا عاوتاني الا جينا نرومبلاسيو بلوس لانفيني شنو غادي نلقاو لانفيني على لانفيني فورم انديتيرميني، يعني خصنا نحيدو هاد اكس هذا نسامبليفيوه لانه هو اللي تيعطينا الفورم انديتيرميني. دونك داكشي علاش عملت هنايا باكس كاري. دونك غادي نعمل دابا هنايا باكس وهنايا لتحت باكس. ليميت لورسكو x tend vers plus l'infini je factorise par x غتبقى ليا هنايا 13 moins 2x sur هنا x carré puisque x tend vers plus l'infini راه x carré من تخرج تبقى بوزيتيف لان الراسين ديال x carré راه هي لا فالور ابسولو ديال x. x tend vers plus l'infini راه بوزيتيف يعني هي x. هنايا غادي نفاكتوريزي نسامبليفي باكس. وشنو غيبقى ليا هنايا ليميت لوسكو اكس طون فير بلوس لانفيني ديال 2 لا اكس غادي طون فير زيرو. علاش قلت لكم ديما لا ليميت لوسكو اكس طون فير بلوس لانفيني ديال شي عدد على اكس راه هي زيرو. هنا بحال قلتي كنشدو جوج ديال الخبزات وتنقسموهم على السين الشعبيه راه ما تجيك حتى لعبه. اي عدد قسمتيه على شي عدد طون فير بلوس لانفيني ولا شي اكسبرسيون طون فير بلوس لانفيني راه ديما زيرو. هادو حتى هما يمشيو لزيرو زيرو زيرو. شنو غيبقى ليا هنايا الراسين ديال 4 اللي هي 2 2 بلس 2 هي 13 sur 4.